الحياة ساعات ما تمشيش كيما نحبو، نغرقوا في حاجات ما كناش نتوقعوهم، ونولوا نخافوا من انه نحلموا مرة تانية. محال كاين ظلام بلا ما يكون بعده نور، محال يكون كاين عسر بلا ما يكون بعده يسر. بغيت نقول لك كاين حياة ورا كل بلاء، وبقدر ما كنت تامن بهذا الشيء بقدر ما راح تلقاه حقيقي. إيمانك باللي كاين مخرج يقدر يصنع المخرج في حد ذاته، ويقينك بالفرج يصنع المعجزات، والمعجزات نقدروا لهم كي نكونوا مجموعين.